1300 درهم اللي هي 1300 درهم بيان 130 اورو 30 باردون 29 الف ريال في هذا الخميس. هذه راه غافينيتي البنات، شي حاجه اللي صحيحه غادي تلبسوا وتعاودوا. دونك من ناحيه لا كاليتي ما تخموش البنات، ودايره غير 1500 درهم. كاينه هذه ديال فان كليف في هذه النجيمه هنايا، دونك هذه كتجي رائعه بزاف بزاف بيرسونيلمون، كتحمقني حيت تقدري تلبسيها هكا وكتبقى هاد النجيمه هابطه ليك هنايا. دونك كتجي عاطيه اللين وكتبقى لكم ب 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال 1900 درهم. كاينه هاد لا غورميت كتبقى لكم 1100 درهم 1100 درهم اللي هي 22 الف ريال. نو ما كنديروش لا ليفرازون برا المغرب. سلمان ديجا جاوبتك على لا كيسيون ديالك، فهادي كيف قلت دايره 1100 درهم 22 الف ريال. كاينه هادي اوسي فيها خميسه دايره لو ميم بري 1300 درهم غافينيتي. كاينه هادي ديال بازل دايره 1800 درهم 36 الف ريال 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو اللي هي 1800 درهم. كاينه هاد لا غورميت غافينيتي البنات دايره غير 1400 درهم 28 الف ريال. فريمون البنات الميزه لا تعوض، حيت فريمون غارمون زعما قليل فين كتلقى فين كندخلو كسوا حنا ولا غادي تلقاو اون جينيرال دي بتيت غورميت ديال غافينيتي وبهاد لو بري هذا قليل فين. دونك ميرسي فاطمه اخداد، ميرسي ما شيري عويناتك. اونصومبل كلو قادر عزيز وي كاين موجود غير واش بغيتي ديال الغورميت ولا د البراسلي ولا بون دوز الواتساب صيفط لينا ميساج ونصيفطو ليك كاع لي موديل اللي كاينين. شتيو لينا دومي دوا ديال الخميسه. نو ما كاينش دومي دوا خميسه، كاين فيه 3 الحجيرات وهابطه منه وي هابطه منه خميسه سي فري. انا نوري لكم دابا. سلام وتعاملكم ادون الله يكبر بيك إزميرالدا ليتيسيا، ميرسي ما شيري لي يخطيك الله يكبر بيك، مرحبا الف مرحبا. سلام كي دايره لاباس عليك؟ راكي منوره كي ديما منوره بوجودكم، ميرسي بوكو. 8 الغرام اكرام حبيبه ديالي 400 درهم لو غرام، ولكن الا عندك لا الا بون ميرسي. امين يا ربي. نجاة مسور الله يسهل لينا وعليك وعلى جميع المسلمين. دونك عطيني داك 2000 وحدك اسماء. فبالنسبه لهاد لا غورميت دايره 1400 درهم. بون بالنسبه لهاد لاباغ هانتوما هذا ديال الخميسه كيبقى لكم البنات ب 700 درهم 700 درهم هي 14000 ريال 700 درهم او بيان 60 يورو 14000 ريال. ميميل جايين انت حبيبه ديالي شوفي اللي بغيتي. هذا داير غير 14000 ريال 700 درهم بيان 60 يورو. هذه اللي لابسه لكم هنا ديال لويزا كتبقى ب 8500 درهم هي 1,070,000 ريال. كاينه هذه ديال لي بول كتبقى لكم 1300 درهم هي 26000 ريال 1300 درهم او بيان 130 اورو اللي هي 1300 اورو 26000 ريال. دونك هانتوما كتجي رائعه بزاف بزاف حليلوه. ديكرادي واش كاينه كيفاش السلسله غليظه ديكرادي ما فهمتش كي دايره هاد السلسله اللي بغيتي. كاينه هاد السلسله دايره 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم ou bien 280 euros اللي 290 اورو 58000 ريال 2900 درهم bien 280 euros 290 اورو فوالا 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم bien 280 euros اللي 290 اورو اللي 58000 ريال 2900 درهم bien 280 euros 290 اورو 58000 ريال. كاينه هادي اوسي ديال الخريشه دايره 5400 درهم فيها الذهب الابيض والصفر. منوره بوجودكم حنا العسري، ميرسي ما شيري. وي خديجه ذهب حبيبه ديالي. دونك فوالا كتجي هادي رائعه بزاف بزاف هاد لا غورميت. وانا اللي كيعجبني في هاد لي غورميت كاملين هما لي فيموار ديالهم البنات فريمون فنين بزاف. ما جبتليش على خميسه ديال الحضور. كلثوم كي دايره خميسه ديال الحضور ما عرفتش حبيبه ديالي.
كاينه هاد لا غورميت حتى هي رافينيتي دايره 2000 درهم 40000 ريال. نو ما كاينش براسلي ب 40000 ريال. دونك هانتوما 2000 درهم بيان 200 اورو اللي هي 40000 ريال بالنسبه لهاد لا غورميت. كاينه اوسي هاد لا غورميت ديال الخميسه دايره 1500 درهم فوالا 1500 درهم بيان 150 اورو. كاينه هادي حتى هي رافينيتي بون نو دايره 1100 درهم 1100 درهم 22000 ريال. بغات غادكو اللي يجي ديكرادي وي كاينه الغادكو مي سور كوموند بور لانستون انديسپونيبل في المحل. الا بغيت نقدروا نجيوها ليك سور كوموند حبيباتي. امين يا ربي. إلين ايفان ميرسي. سلسله ديال نجيمات منال دايره 3100 درهم 62000 ريال 3100 درهم. هادي دايره 1100 درهم 22000 ريال 1100 درهم بيان 100 يورو. كاينه هادي حتى هي غزي ولاد الناس بيرسونيلمون كيحمقوني هاد لي غورميت هكا 1600 درهم عاوتاني حتى هي كتسديها هنا وكتبقى ليك هاد الخميسه كبيبره باينه وعاطيه العين كتبقى ليك ديك الساعه عاوتاني هكا. انا كيعجبني ندير هاد لي غورميت هكا مع لا مونطر مع سويعه كيجيو حليلين كيجيو فنين avec une montre ou ça sera très joli. دونك اختي الخاتمني دايره صغير شحال. امينه نوها هذا داير 700 درهم 14000 ريال وهذا اللي هنا كيمشي بيان سور مع لونسومبل. هذا لو موديل تريونغل دايره البنات 2000 درهم 40000 ريال 2000 درهم بيان 200 اورو 200 اورو. دونك خاتم بيراميد شباب ممكن نشوفها لين إلفان. انت حبيبه ديالي الثمن شحال؟ الثمن ديال البراسليات مريم ماري كاينين حبيبه ديالي ما عرفتش واش باغا وحدات ثلاثيه سفال كي ديري نتي لي براسلي اللي بغيتي وما عندناش مشكل لي بغات باش الثمن ما فهمتش فدوى ريتاج. دونك هاد لا غورميت دايره 1600 درهم 32000 ريال. كاينه هادي دايره 800 درهم 800 درهم 16000 ريال. راه خدام الفوق منين هبط دابا نقولها لك. كاينه هاد لا غورميت دايره 2000 درهم 40000 ريال فيها ثلاثه ديال سنيسلات دليبول 3000 درهم. واخا صافي منين هبط دابا نقولها 1000 درهم السلسله ماشي مشكل. دونك 3000 درهم وحده 1000 وهادي 1000 دونك 3000 بثلاثه بيهم. فوالا البنات كيجيو فنين. هادي راه عندها السلسله ديال العنق ديالها ودايره 3000 درهم. ايمان رشاش وحشناك صافا عليك صافا الحمد لله حبيبه ديالي تحشك الخير والرباح. كاينه هاد لا غورميت دايره 1200 درهم 24000 ريال 1200 درهم بيان 120 اورو 120 اورو اللي هي 1200 درهم 24000 ريال. كاينه هاد لا غورميت دايره 900 درهم 900 درهم 118000 ريال 900 درهم بيان 90 يورو 900 درهم. كاينه اوسي هادي اللي دايره 1300 درهم 26000 ريال 1300 درهم كتجي هيبر سامبا ما فيها حتى حجيره البنات وصحيحه ثقيله فريمون حليلوه ودايره 1300 درهم ديال الخميس. انت اكرام ديري ليه سكرين ودوزي الواتساب داير غير 14000 ريال. وحتى الا كانت شي وحده فيكم البنات سبيعاتها صغيورين دونك راه تقدري تلبسيه كومسا بحال دابا اللي يديها ضعيفه راه غير يجيها هنا مثلا الا بغيتيو هنا كيجي حليل. ها نتوما فوالا كيجي رائع اي كيبقى ليكم 700 درهم 14000 ريال 900 درهم صافي الحمد لله. كاينه هاد لا غورميت دايره 2900 درهم 850000 ريال 2900 ديري لو فيبرو 2900 درهم 58,000 ريال هي 2900 درهم ou bien 280 يورو 290 اورو ديال رافينيتي 58,000 ريال. في دواريتاج حبيبتي سريت لا ليله تاليكم هنا دايره 14300 درهم 1,080,000 ريال. كاينه هاد الكورميت دايره 2600 درهم 152,000 ريال 2600 درهم
ou bien 260 euros 260 euros اللي هي 52,000 ريال. السلام عليكم. 2600 درهم. 2600 dirhams. كتاخدي المساج مزيان. Amina, bien sûr, la même ديالي ou les brides. Donc 2600 dirhams, bien 260 euros. كاينه هاد لا غورميت ديالها 3300 درهم هي 66000 ريال. 3300 dirhams ou bien 330 euros 66000 ريال. Voilà. 3300 درهم هي 3300 درهم. إكرام راه غادي تلقايها بارتو في لي كومونتير وديجا غادي تلقايها ايبانغلي في لي كومونتير. دونك 66000 ريال بالنسبه لهادي ديال الخريشات. كاينه هاد لا غورميت ديال 4300 درهم هي 86000 ريال. الفيزا فيها حجيرات هاد الكابوشون. Donc 2000 pardon oui 4300 dirhams 4300 درهم هي 430,000 ريال. étranger merci Fatih Mersaoui non Habibati c'est bien dommage on ne livrait pas l'étranger c'est juste les villes du Maroc qui ça coûte trop cher sinon تقدر تصيفط لينا l'adresse de quelqu'un de ta famille ديالك في المغرب نصيفطوا ليه لا كوموند ديالك avec un grand plaisir. هادي دايره 1400 درهم 28,000 ريال 1400 درهم bien 140 euros. 1400 درهم اللي هي 28,000 ريال 1400 درهم بيان 140 اورو. كاينه هاد الكورميت ديال 5400 درهم هي 5400 درهم بيان 540 اورو. 108,000 ريال ديال جاكوار. ريان حبيبتي دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج افيك ان غون بليزير غادي نصيفطوا لك كاع لي موديل سينون دابا انا كنعرض لكم لي غورميت. دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ونوريوك لي شين بوندونتيف بلو بري زعما اللي بغيتي نتيا. هادي كيف قلت راه 5400 درهم 108,000 ريال. كاينه هادي ديال لويزات كتبقى لكم هانتوما 3200 درهم اللي هي 64,000 ريال 3200 درهم. 3200 درهم 64,000 ريال 3200 درهم بيان 320 اورو. كاينه هادي دايره 1800 درهم 36,000 ريال 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو. 36,000 ريال ديال لوي فيتون فيندي دونك كتجي حليلوه بزاف وكتبقى لكم 1800 درهم. كاينه هادي ديال 3 دي دايره 2100 درهم 2100 درهم وهادي 2800 درهم 56,000 ريال. هادي 2100 وهادي 2800 فوالا تقريبا بحال هادي الصراحه غليت على هادي اي فوالا كتبقى لكم ب 2800 درهم وهادي 2100 درهم. جو زون بري فاشي افيك ان غران بليزير. كاينه هادي ديال لي بول دايره 8000 درهم 8000 درهم هي 160,000 ريال. دونك هادي صحيحه البنات رائعه فريمون تري شيك زوينه بزاف. اي كتبقى لكم ب 8000 درهم ب 800 اورو 800 اورو اللي هي 8000 درهم 8000 درهم. كاينه هاد لا غورميت خميسه دايره 1900 درهم 38,000 ريال 1900 درهم. Non avec un grand plaisir. Pardon non non c'est bien dommage non avec un grand صافي باش تعرفوني بديت كنسني باتري فابل. مالك مالكي مرحبا بك حسين. نو ما كنديروش لا ليفرازون برا المغرب سي بيان دوماج. سينو تقدر تخلي لينا لادريس شي واحد من لا فامي ديالك هنا في المغرب. السلام عليكم. 1900 درهم هي 38,000 ريال 1900 درهم بيان 180 يورو. كاينه هادي دايره 2000 درهم هي 40,000 ريال ديال الغافينيتي ولكن البنات هانتوما راه ديجا غادي تلقاوها مكتوبه هنا. هادي كوم اون مونطر واخا حبيبتي كتجي رائعه. الكيلو 3000 درهم 60,000 ريال هذا اللي لابسه لكم هنا. دونك هادي غافينيتي 2200 درهم 44,000 ريال راه يجيك 2200 درهم بيان 220 اورو. لا يجيك بالنسبه لهادي 2400 درهم 48,000 ريال
2400 dirhams, bien 240 euros. واخا مرحبا. Donc, هانتوما 2400 درهم هي 2400 درهم bien 240 euros 48,000 ريال. داكشي ديك المصنع متشابه. كاينه هادي ديال الخميسات غافينيتي غزاله هادي، انا جادور هاد لو موديل غافينيتي. بعدا لي موديل غافينيتي باينين من الطياره كي تنقولوا، اون فوا تشوفها تتبان ليك كو راها غافينيتي دايره 2300 درهم 49,000 ريال. كتبان ليك السلسله ديالها صحيحه، كتبان ليك الخدمه ديالها متقونه. دونك اي سورتو هاد لي تروك غير تشوفوا شي حاجه بعدا كيحمق هو على شي حاجه غويه لو فيغ et le rouge. Donc هاد les deux couleurs ما كيستغناش اليوم الغافينيتي اي كيخدم بهم بزاف بزاف باش كتجي الحاجه ملكيه. و كيبقى لكم 2300 درهم بين 230 اورو 230 اورو اللي هي 49,000 ريال. كاينه هاد لا غورميت دايره 2000 درهم اللي هي 40,000 ريال 2000 درهم و بين 200 اورو 2000 درهم 2000 درهم ou bien 200 euros 40,000 ريال. فوالا هادي ديجا دوزنا بحالها. هادي حتى هي كاينه هادي ديال لي بول هانتوما دايره 2200 درهم 44,000 ريال 2200 درهم bien 220 euros 220 اورو اللي هي 44,000 ريال. عندكم غزال الله يكبر بيك حبيبه ديالي اللي خدك مرحبا والف مرحبا. Alors, vous êtes où s'il vous plaît? On est à Fès, ma chérie. Mais quand du la livraison partout. Le jour je suis à Fès, je vais faire mon prix. Bien sûr, مرحبا والف مرحبا بالعكس على الراس والعين ضروري نضيفوك. مرحبا غادي تنورنا وتشرفنا بالزياره ديالك. فوالا فبالنسبه لهاد لا غورميت دايره 3300 درهم هي 66,000 ريال. 3300 درهم هي 3300 درهم بين 330 اورو 66,000 ريال. 3300 درهم 3300 درهم كتجي حليلوه البنات تري شيك. و لا باك دو مارياج داير 3800 درهم 3800 درهم 76,000 ريال. هاد لا غورميت 3300 درهم 66,000 ريال. كاينه هاد لا غورميت 3600 درهم 72,000 ريال 3600 درهم bien 360 euros 72,000 ريال هي 3600 درهم ديال الحصيره. كاينه هاد لا غورميت دايره 1500 درهم 30,000 ريال. نانا حبيبتي سور كوموند. سلام زين سميره شرعي عليك توحشتك بزاف وديما كلشي عندكم زوين. الله يكبر بك حبيبات ديالي تحتك الخير والربح وتا انا كنتوحشكم بزاف بزاف. ريان او كونترير حبيبات ديالي بالعكس كنجاوبو الماكسيموم. وي بيان سور حيت ديجا يا دي جون اللي كيكونوا غير كيتفلاو اي تو اي سورتو لي غا سي بور سا دايرين لا فوتو ديال ياسين. سينو راه لو نيميرو هو هذاك. ان شاء الله دابا نديرو لا بروشين فوا شي حاجه ديال الداب. مرحبا بغيت سلسله وحلقات وغورميت. مرحبا حبيبات ديالي. ديجا كاين بالنسبه ل بون باردون donc c'est les